قول اسرائيل ترى اذا انتم ما تصيرون اوادم خلال 24 ساعة وتجرون سلاحكم تبعدوا عن الفلسطينيين، ترى انا ما اقدر اقف بوجه اراده شعبي. خلينا طول العراق وصلت قاع قريبه من اسرائيل، والله ما تتحمل اسابيع. بمنظورنا احنا كعراقيين والله اسرائيل ما تتحمل اسابيع. يقولون اسرائيل يعني امريكا، ايه، لتكن اسرائيل فوق امريكا، وشنو اللي يصير؟ وبعدين هو ليش هو القدس ما يسوى انه واحد يتحمل ضرب ويتحمل تدمير ويحصله ويحرره من اسره؟ ما يسوى؟ مسرى الرسول ما يسوى؟ شوكت تهتز الشوارب؟ لو بس ادري شوكت تهتز الشوارب وشوكت الناس ينتخون.